بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. موضوعنا اليوم بدنا نحكي عن اللينك. في البداية حنادي على الإليمنت سيلكتور هي الإيه، وأحكي له مثلا كلر ريد بالضبط، وهي طلعت عندي جوجل ولونها أحمر. بعد هيك بدي أستخدم السودو كلاس. طبعا مهم جدا تكون حاضر المحاضرة السابقة اللي حكينا عن السودو كلاس، فحكيت له إيه نقطتين رئيسيتين هي السودو كلاس، وقلت له لينك، وقلت له كلر بلو، وطلعت عندي جوجل بلو. في النظرة الأولى هتحس إنه الثنتين زي بعض، لكن لا. الاي لينك شو بتحكي لك؟ بتقول لك لازم يكون في عندك اتش ريفرنس اللي هي هايبر ريفرنس. كيف قصدي؟ زي هيك يكون في عندك هايبر ريفرنس وفي عندك هنا يو ار ال. انتبه هون انه جوجل هاي ظلت ايش؟ اسود، صح؟ طيب ليش؟ لانه انا مش معطيها هايبر ريفرنس. معنى كلامي انه اللينك فقط بتشتغل على اللينكات الشغاله اللي فيها لينك. طب والايرفوج؟ الايرفوج بتقول لك كان في لينك او ما كانش في لينك شغال معك. اذا ما فهمتها راح اشرحها كمان شوي بالتفصيل بالكود. فكره الاي لينك انه لازم يكون في عندي انا اتش ريفرنس وفي جواتها لينك عشان تشتغل. نيجي هسه نحكي على الاي اكتف، نفسه سودو كلاس، قلت له كلر جرين. الاي اكتف معناته لما انا اكبس على اللينك حيصير لونه اخضر. لما انا اكبس على اللينك حيصير لونه اخضر. هي معناتها الاكتف. نيجي هسه لاكثر خاصيه من استخدامها كثير، وهي الاي هوفر. بحكي له هون باك جراوند كلر اورانج ريد، بدمج اللونين مع بعض، الاورانج والريد. والكلر يعني لون التكست يكون ابيض، والتكست ديكوريشن نل. علمتك التكست ديكوريشن انه ما يكون في خط، معنى كلمه نل ما يكون في خط. خلينا نشوف كيف حيطلع الشكل. لما اوقف الماوس على جوجل توقيف مش اعمل كليك، شو قاعد بيصير؟ بيصير الخلفيه حمراء، صح؟ طلع كيف بيصير الخلفيه حمراء، باك جراوند ريد، وبصير عندك لون التكست ايش؟ ابيض، صح؟ طلع وما في عندك خط. ركز عليها، وما في عندك خط. اتمنى تكون الفكره صارت واضحه. هسه رح نطبقهم بالتفصيل ونتاكد انك انت فاهم الافكار 100%. في البدايه انا انشات لك فولدر جديد اسمه 16 لينك. بداخله في عندك اندكس، في عندك تو لينك. واحد حط لك فيه حسابي اللينكد ان الخاص فيا، والثاني الفيسبوك. انتبهت انه الفيسبوك ما في عندك اتش ريفرنس. راح اجي هسه على الستايل واحكي له هون في عندك A اللي هي اللينك، بدي احكي له يكون الكلر ريد. سيف. هيك صار كل اللينكات عندي لونها احمر. انتبهت على شغله انه لما يكون في عندك اتش ريفرنس يكون في تحتها خط، اما الفيسبوك ما فيها اتش ريفرنس فما حطي تحتها خط. هي اول نقطه. عرفنا فكره الاي. فكره الاي هي اللينك تطبق على كل شيء كان فيها اتش ريفرنس او ما كان فيها اتش ريفرنس، راح يطبق الستايل. بدي اسوي هسه كومنت، وبدي اجي واعمل كنترول اس، وبدي اجي احكي هسه على A سودو كلاس واللي هي كان اسمها لينك. وزي ما اتفقنا لازم تكون حاضر المحاضرة السابقة اللي بتحكي عن السودو كلاس. بدي احكي له مثلا كلر يالو. شو حكينا معنى اللينك؟ اذا كان في عندي هايبر ريفرنس يعني اتش ريفرنس بصير لونها اصفر. اذا ما في عندي هايبر ريفرنس ما راح يكون لونها اصفر. سيف ولا شيء تغير. طيب ليش؟ يعني مش المفروض اللينكد ان يصير عندي اياها لونها اصفر؟ وهنا بدي احكي لك نقطة مهمة. هسه هاي المشكلة ممكن تواجهها. بدي احكي لك وانا بحضر في المادة عشان اشرحها، كبست على اللينكد ان وزرت الموقع مرة ثانية، زرت الموقع. فاللي صار البراوزر صار فاهم انه انا صرت زاير الموقع. فعشان هيك عشان اوريك انه هو شغال، هي ايه نقطتين راسيتين سودو كلاس فيزيت. فيزيتت. ايش معنى فيزيتت؟ يعني زائر. واحكي له هون كلام مثلا تيل، معناته شغال. شفت كيف؟ عشان دخلت على الموقع والبراوزر يعني المتصفح سيف عنده انه انا زرت الموقع هذا، فاعطاني اياه على شكل فيزيتد. شوف معي راح اشغل لك اللينك، نرجع مع بعض. الفيسبوك هو اصلا ما كانش فيه اتش ريفرنس، فبدي احكي له هسه اتش ريفرنس. واكيد انا وانا بحضر في الماده ما رحت على الفيسبوك، بدي احكي له مثلا اتش تي تي بي
وهي نقطة الرئيسية، وأي كلام عادي هو مش عبارة عن لينك، خلص سيف، هي صارت أصفر. لكن ركز معي، لو كبست هسه على الفيسبوك طبعا أكيد مش راح يشتغل، لأنه كتبت أنا أي كلام. هسه بدي أرجع على الصفحة الرئيسية، طلع معي لسه موجود عندي إياه الفيسبوك باللون الأصفر. طيب ليش؟ لأنه حرفيا ما زرت موقعنا. هسه بدي أكتب موقع صحيح، موقع الفيسبوك، صفحتنا الخاصة على فيسبوك، أكبس على الفيسبوك، كليك، بالضبط هي فتح لنا الصفحة الرسمية الخاصة فيها، هي المهندس محمد السيد، وفيها كل المنشورات الخاصة في مجال البرمجة. طيب ممتاز. هسه بدي أعمل باك. طيب في نقطة مهمة، أنا في الماك ما في عندي كبسة الباك، فبضطر إنه أعمل، خلينا نحكي تكبير، بعدين أرجع أسوي باك. انتبهت شو اللي صار هسه؟ صار نفس اللون. هسه عشان أرجع أضيف البراوزر جنب الفيجوال ستوديو كود بعمل هاي الحركة. أتمنى تكون الفكرة صارت واضحة. متأكد هسه صرت فاهم الفكرة 100%، مش حفظ، صارت فاهمها انت. طيب هسه راح اروح على الستايل. هون شو بحكي له؟ في عندي كمان شغلة اسمها اكتف سودو كلاس اكتف. ايش فكرة الاكتف؟ لما اجي مثلا اعمل كليك على اي لينك، مثلا بدي احكي له يكون فونت سايز لارج معناته انه يصير الخط كبير، بدل ما اعطي ارقام ثابتة مثلا 20 بكسل 30 بكسل، لارج معناته بصير الخط كبير. شوف معي، كبست على اللينكد ان، شو صار؟ صار الخط كبير صح؟ طيب بصير الفيسبوك واللينكد ان مع بعض خطهم كبير، ليش؟ عشان الاثنين ماخذين نفس الستايل. قلت له ايه اكتب اي واحدة فيهم اكبس عليها حيصير الخط كبير. اتمنى تكون الفكرة صارت واضحة. طيب ممتاز. اخر واحدة حكينا عنها هي الهوفر، صح؟ هوفر مثل بدي احكي له باك جراوند كلر، تعلمناها سابقا، بدي احكي له اورنج ريد، لونين مع بعض، وبدي احكي له مثلا الكلر ابيض. سيف. تعال نشوف، بس وقف على اي لينك، ما تكبس. شو صار هسه؟ عندك الباك جراوند اورنج ريد، وكمان عندي لون التكست ابيض. تكست ديكوريشن علمتك اياها برضه، تكست ديكوريشن، وبدي احكي له نان. طلع معي لما اوقف بطل في عندك خط. وهي هاي فكرة اللينك. دايما هو خلينا نحكي التحدي بيكون مع المطورين، هي فكرة الاي لينك، وشرحت لك اياها بالتفصيل. اتمنى كانت افكارنا واضحة وسهلة، ونشوفكم إن شاء الله في المحاضرة القادمة، ويعطيكم العافية.